بين بابا ويقولوا لي ما عندكمش تاريخ. يا خلا دار امك، عندنا تاريخ ونص و25 تالي ما عندكش تاريخ. قاومنا شحال من امبراطوريات، واحد ما قعد هنا نصارينا كيما les Afghans، واحد ما يطيق يحكم في الجزائر لان الشعب تاعها ثاير، c'est un شعب rebelle، ما ي accepter لا الذل، لا يبوس الرجلين، لا يبوس اليدين. D'accord. نحيي الشرفاء تاع الريف، شرفاء، كاين شرفاء في الريف ولا ailleurs في المروك، لان اليوم بالقمع تاع البوليس المخزني اللي راهو يضرب ويقتل ويدير في الاحباس، ومازالوا يعني ثايرين على التطبيع مع اسرائيل. واش تهضر لي انت يرحم بابك على التاريخ، وانت راهم يخرجوا فيك من دارك باش يعطوها الاسرائيلي اللي جا البارح، وهذا بالشرع تاعكم يدير لك ال juge تخرج ارض تاعو. وغادي يصراكم كيما غزه، غادي يدمروكم يدمروكم يدمروكم، بعد يليكيدوكم كاش نهار، لان الملك تاعكم عايش في حاجة اخرى. كان يروح بكري للغابون عند علي بونغو، donc راه يروح ailleurs عند علي بونغو، لان علي بونغو ما راحش في الغابون، donc هو ما على بالوش بكم، دراهم راهم باينين. D'accord. والمخزن راهم يحكموا فيه الصهاينة، هذه 2000%. Donc vous n'êtes même pas maître. انت تهضر لي التاريخ تاع الجزائر، انت ارضك ماكش متحكم فيها، دارك ماكش sûr لا تقعد. الا جا غدوه واحد قال تاعي يدو، لا جا من هي من الكيان يقول لهم تاعي يديها. Donc انا والزليج والقفطان والمقروط ومقروط اللوز كاع تاع الجزائر، ça va هكا. وعسى بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو.